طبعا هنا جاي ندور، نريد لنا مكان نشوي فيه سمك، ماكو. بعدين لقينا هنا يم الشاطئ، قلنا يلا خلينا نشوي. هو جاي نحضر، ابو علي طلع الطباق اخوي وراح يطلع السمكة معدل مهيل، او طلع السمكة هنا ننظفه وجاهزه، وما اطول عليكم، خلاها بالطباقه وشوف ايش راح يصير. بعدين ابو علي حضر النار وجهزها مرتب، عاشت ايدك ابو علاوي الذهب خويا، وخلاها على الجمر، خليها شوية على راحتها. اصفق ولا يهمك نارجيله. بعدين ابو علي قال اخوي الدنيا حارة، يدي خلينا ننزل نسبح، هو صيف وخلاص، هاي اخر سبحه، لان جان الشتاء تعرفون باردة. هو نزل يسبح، روح روح طبش ولا يهمك. بعدين قلت له اخويا مو بس انت تسبح، انا هم اريد اسبح، وروح ضرب زرق زروقي، اسبح ابوك يا روح ولا يهمك يا اخويا، الدنيا حارة لا شلون. بعدين قلت له اخوي ترى انا كنت جوع، طلعت لبس ملابس بسرعة وبديت اهفل النار، اهفل، روح ابوك يان قسمت والله لازم انزلها ناكلها. وما اطول عليكم، اي نعم ما اطول عليكم، استوت السمكة والعب ويلعب، اضرب ابو علي، روح اضرب، روح ابو علي اعصر ليمون ولا يهمك عن الدوخه، ولو يا ماكو دوخه ناس، لازم انا اكل، خل الله باوع، يلا في الله.